البنات شوفوا وين لحقت النار، شوفوا والله لا وين كي لحقت هذيك السخانه تاع هذاك النهار. قلت له راجلي هذا العام هنايا النار. شوفوا الناس مساكن راهم يطفيو في النار. راجلي قال لي روحي وجدي حوايج تاع الدراري نروحو نهربو. لحقت لهنا، شوفوا هنا دوكا في la chambre، في الطاقة تاع la chambre تاعي. شوفوا الله يسترنا وخلاص وحبيبتي، الله يسترنا plus الريح، الله يستر خلاص. راجلي قال لي خفي رفدي دراري روحو. غير تقدر تلحق لهنا normal. شوفوا الله يسترنا يا ربي. حبيبتي شوفوا خلاص طفت النار الحمد لله. جاو les pompiers طفاوها، جاو الناس تانيت هنايا. حنايا الحمد لله ما لحقتناش، لحقت غير لهيه وحبست. بصح الفوقه كاين ديور وين لحقتهم، بصح الحمد لله ما تحرقوش الحمد لله سلامات. انا حبيت برك نطمئنكم عليا بلي خلاص ما هاي حبست الحريق. بصح لو كانت عاود تشعل بعد الشر غير على بالكم. هاوليك الكاميون تاع les pompiers لهيه، هاوليك شتوه، ها جاو les pompiers طفاوها. كون ما جاوش les pompiers والله ما تطفاش، heureusement ما جاتش من الجهة التحتانيه تاع الدار. شتو ما جاتش هنا من التحت، جات شغل طالعه. sinon والله لا يتحرق الدار normal. شتو هاوليك les pompiers خلاص. المهم احنا حبيباتي غير بدات النار هربنا، خرجنا من الدار ولا غير خرجنا. ولادي هكذاك ديتهم بالحفا، راجلي خفي خفي نخرجوا. وحنا قعدنا في دار عجوزتي قسمه داروها. قلت له راجلي ما نقعدوش ما نديفونديوش على دارنا، قلت له روح دي الدراري لعندي ماك انا نقعد نطفيها. قال لي باش نحط فيها ما كاش électricité، ما كاش même pas نقدروا نجبدوا الماء ب la pompe في الاخر. قلت لي ما نخليو الدار تتحرق. قلت له خلاص دوك نجيب نقطع هذاك الشجرة تاع القارص اللي راهي قدام الدار. قلت له امه لو كان تجي النار تقرب ما رايحاش ما تلقاش وين تشد باش تجي للدار. Finalement خلاص جاو les pompiers، جاو الناس طفوها ما لحقتش. En plus heureusement هنايا ما كاش بزاف تاع الاشجار ولا باش تشد فيه. لو كان جيت من الجهة التحتانيه والله لا catastrophe. Heureusement جات منا، وحتى الديور من الفوق الحمد لله حتى واحد ما صارت له حتى حاجة، الناس كامل خرجوا طفوها، يعني يعطيهم الصحة. المهم حبيبتي ما صرا والو، بقاو على خير.